يبدو أن الجزائر مصرة على مراكمة الخيبات والخسائر الدبلوماسية والسياسية المشحونة بالعداء للمغرب، إذ فشلت مرة أخرى في محاولة نسف جهود المملكة على المستوى العربي باستعمال ورقة القضية الفلسطينية. ويتعلق الأمر بدعوة ممثل الوفد الجزائري في اجتماع المكتب التنفيذي لمجلس وزراء الإعلام العربي المنعقد بالعاصمة الليبية طرابلس، وهو نفسه سفيرهم بليبيا، دعوته إلى سحب توصية دعوة وسائل الإعلام العربية لتسليط الضوء على جهود وكالة بيت مال القدس التابعة للجنة القدس برئاسة الملك محمد السادس في نصرة القدس والقضية الفلسطينية. هذا التطاول الجزائري على المملكة لم يلق التفاعل المرجو من أعضاء المكتب التنفيذي للمجلس، بل زاد نظام الكبرنات عزلة في المجتمع الدولي، بعدما أجمعوا على الاعتراف بجهود وكالة بيت مال القدس، الذراع التنفيذي للجنة القدس، والمشاريع التي تقوم بها خدمة للمقدسيين، ورفضوا، باستثناء الجزائر طبعا، سحب هذه التوصية، ما دفع بمرسول قصر المرادية إلى تسجيل تحفظ. وعملت الجزائر خلال هذا الاجتماع على نسف جميع مبادرات المغرب التي تترأس مجلس وزراء الإعلام العربي، غير أن كافة محاولاتها باءت بالفشل، سواء فيما يتعلق بالقضية الفلسطينية أو المرصد والمنصة المدمجة للتحرك الإعلامي العربي في الخارج والذي سيكون مقره بالمغرب.